السلام عليكم. إذا بالنسبة عندكم التصحيح ديال ان devoir pour la première année collégiale. donc بالنسبة اللي غادي يكون معايا اونلاين يحط في الكومونتير انا سوي بريزون جو سوي بريزونت. بالنسبة لي يشوف بالنسبة للكاليتي ديال ليماج واش مزيانة. دونك هنا غنديرو correction. Correction ديال هاد لو devoir بالنسبة لبروميير اني كوليجيال. دونك انا عطيت لشي تلاميذ شي تلاميذ كنت استقبلت لي ريبونس ديالهم. بالنسبة لهاد التمرين مثلا ولا الامتحان فيه دي كيستيون، كاين واحد جوج ثلاثة ربعة خمسة. دونك بالنسبة للسؤال الأول عندك حساب هنا سهل، السؤال الثاني حتى هو سهل، السؤال الثالث فيه لي فراكسيون، السؤال الأول والثاني فيه لي نومبر ديسيمو، وفي السؤال ثلاثة فيه لي فراكسيون. السؤال ربعة هنا كنحسبو بحيث واحد العدد ما سوقناش فيه عدد كيلكونك. وهنا كتجي الهندسة، وهذا سي ان اكزارسيس مهم جدا. بون غادي نبدا par la première question. 1. Calculer A. Donc on va calculer A. A qui c'est oui. Bon, dis-le donc comme ça. Qui c'est oui 25 plus 15 moins 30. Donc هنا هادشي هنا عندي الجمع والطرح. دونك كنعطي توجور كنبدا نعطي الأسبقية من اليسار نحو اليمين. دونك جو كالكول هادو 5 plus 5 10 plus 10 20. دونك أنا غتعطيني 40 moins 30. دونك هادي بدورها غتعطينا 10. دونك A يساوي 10. B qui يساوي 5 facteur 16,2 plus 3,8 moins 90 moins 10 et 10 divise 13 moins 3. Donc هذه c'est une opération اللي فيها دونك فيها جميع العمليات كاين الضرب والقسمة والجمع والطرح. دونك توجور كنعطيو أسبقية لهادو لي بارونتيز. توجور je garde 5 et je vais calculer ça. Donc 1, donc 2 plus 8 ça fait donc 0,2 plus 0,8 هو واحد. واحد زائد 3 4 و4 زائد 16 هي 20 moins 90 moins 10 et 13 moins 3 هي 10. من بعد شنو كيكون عندي؟ عندي مازال الضرب ومازال عندي الطرح والقسمة. دونك كنعطي الأسبقية للضرب والقسمة. دونك غادي نعطي الأسبقية لهذا لو برودوي 5 في 2 10 و5 في 20 هي 100 ناقص 90 وهذا اللي حسبتو غيعطيني 1 ناقص ما خصنيش ننساه 10 قسمة 10 هي 1 وعندك 10 ناقص 90 هي ولا 100 ناقص 90 هي 10 ناقص 1 كتعطيك 9. دونك بي كيعطينا السود
Maintenant, passons à la deuxième question. La deuxième question, calculer de deux façons différentes, C. Donc, je vais écrire C 2,5 fois 1,2. Merci Rim, merci beaucoup pour votre commentaire. Donc, la qualité de vidéo est bonne, donc je vais continuer. Donc, ici, tout d'abord, la question 2, il faut pouvoir comprendre la question 2. Donc, il vous demande de calculer C de deux façons différentes. يعني يجب حساب C بطريقتين مختلفتين. Donc, il y a la façon donc numéro 1 ou il y a la façon numéro 2. Bien sûr, elles sont différentes. Donc, les deux façons sont différentes. Donc, je commence par la première façon, 2,5 multiplié 1,2 plus 0,8. Donc, ici, je vais calculer le بداخل الأقواس. Donc ça, donc 0,2 plus 0,8 ça fait 1, plus 1 ça fait 2. Et 2,5 fois 2, donc 2 fois 2 c'est 4, 5. Donc C est égal à 5. La deuxième méthode, je vais faire ce qu'on appelle le développement. Donc, le développement. Donc, C est égal à 2,5 fois 1,2. Donc, je vais réécrire ça. Et puis, ce que je vais faire, je vais développer ça. qui نوع تقنية ديال النشر. بالنسبة للنشر اللي خصني نرد بالو منه هو الإشارات. إشارة اللي هي واحد حاجة مهمة بالنسبة للنشر. أنا عندي إشارة هذا زائد، الإشارة ديال هذا راه زائد هنا، والإشارة ديال هذا موجبة. بالنسبة للنشر كندير 2,5 فوا 1,2 بلس 2,5 fois 0,8. Donc, je vais faire mes calculs. Je vais utiliser la calculatrice. بالنسبة للامتحان هنا ما عرفتش أستاذ واش كان بالنسبة للآلة حاسبوها مرخصة أم لا، جو سي با، مي هادي يمكن لكم تحسبوها كومسا، يمكن لا تحسب بطريقة عمودية. Donc 3. Si je fais le calcul, ça fait 3. غندير نفس الطريقة هنا، غتعطيني بون 2,5 fois 0,8, ça fait 2. Et donc 3 plus 2, ça fait 5. Donc 7 égale à 5. Donc اللي كنلاحظ بأن النتيجة اللي خرجت لي هنا هي هنا. دونك إيسي وهاد الملاحظة، داك النتيجة اللي كنلقى هنا ما لقيتهاش هنا، لقيت مثلا هنا شي عدد اخر، نعرف بأن عندي شي خطأ سوا عندي هنا سوا هنا. Il faut trouver, il te faut ou là il vous faut trouver le même résultat. Merci Riem بالنسبة للبارتاج، merci. Merci. Bon, دابا درت سي. غادي نمشيو دابا لين غنمشيو ل troisième question. Troisième partie. هنا la comparaison des fractions.
بالنسبة la comparaison des fractions, donc 1. Je vais comparer 13 sur 15 et 14 sur 15. Donc la méthode est la suivante. Donc on va dire, puisque euh, 13 inférieur à 14, alors 13 sur 15 inférieur à 14 sur 15. Ou là, O, je peux raisonner comme ça. 13 sur 15 inférieur à 14 sur 15. Ou ici, il faut justifier en disant 13 inférieur à 14. Deuxième. Donc, je compare cette fraction avec cette fraction. Donc, les deux fractions ont le même numérateur. Donc, 13 ou bien 132 sur 19 est inférieur à 132 sur 17 car 19 est supérieur à 17. Parce que ici, la fraction la plus grande, c'est celle qui a le plus petit, donc le plus petit dénominateur, bien sûr. Donc, le troisième cas, donc 6, 1, 13 et 1. Donc, c'est une fraction. Mais 1, bon, 1, c'est un nombre naturel. Mais on peut l'écrire sous forme d'une fraction. وماشي أي fraction تكون شي fraction عندها علاقة معي. يمكن لي كاين دو ميثود. سوا غادي ندير je vais écrire ça. 1 سوا غنكتبو على هاد الشكل. Bon. 1 égal هذا العدد على نفسه كيعطيك 1. هذا غنحطو هنا. اش كنلاحظ هاد لي دو فراكسيون شنو عندهم لو ميم نيميراتور. دونك شكون الكبير اللي كيكون عنده اصغر دينوميناتور اللي شكون هو هذا. هذه ميثود الاولى. لا ميثود الثانيه غادي نشد واحد نكتبو على هاد الشكل كيتساوي مثلا je vais comparer ça avec ça. Donc ici c'est quoi la conclusion. مازال ما ساليتش هنا راه مازال. Il faut créer ça, il faut créer que 2, 1, 5 il faut créer supérieur à 1. C'est ça parce qu'il vous demande de comparer ça avec ça. حنا خدينا واحد الطريقة وسيطة هذا وهذا كبر من هذا mais il faut dire ça. نفس الطريقة هنا غادي je compare ça avec ça. هنا شنو عندهم لو ميم دينوميناتور نفس المقام. دونك اللي كبير اللي كيكون عنده أكبر بون إيشي درت هنا واحد الغلط فين هو هنا هنا عندهم نفس البسطين. دونك اللي كبير شكون اللي عنده أصغر مقام اللي هو هذا. دونك هذا هو اللي كبير موا جي في ايرور. دونك كاينه واحد ليرور دفرا ماشي مشكل. Donc ici, lorsque je vais comparer les deux fractions, عندهم le même dénominateur. Donc الكبير اللي كيكون عنده أكبر بسط اللي هو هذا. Donc هذا أكبر من هذا. Alors, donc là on va écrire donc 2, 1, 5
صغر من واحد. سلام أمال، ميرسي. الله يبارك فيك mademoiselle Amal. Essayez de partager la vidéo. Merci Amal pour ton courage, pour ton bon sujet ديالك. Donc maintenant, donc j'ai terminé question 1, 2, 3. Maintenant on passe à la 4e question. Bon, la 4e question, c'est simple. La 4e question, ici, toujours dans les opérations, ici, A est un nombre décimal, donc A واحد العدد عشري، ما كيهمناش يقدر يكون 2.3 5.2. خدينا بصفة عامة عدد مجهول ولكن هو عدد عشري. Donc il vous demande de simplifier. Simplifier هو بسيطة. Donc on doit simplifier. Donc je vais écrire D est égal 13A plus 12A moins 15A. Donc ici, avant de faire les calculs, donc ici, on va dire un petit rappel pour les élèves. Donc, كاين اللي ما كيعرفش هذا مستوى هذا 7 première année collégiale. هنا كنديروا لا كوريكسيون ديال un devoir libre mathématique. Ça c'est un devoir libre بالنسبة للبروميير année collégiale. Matière mathématique. Devoir 1, semestre 1, première année collégiale. Donc A هو عدد مجموع. Donc A هو واحد A. جوج A هو جوج في A. 3A هو 3 في A. Maintenant كاين شي تلاميذ اللي ما كيفهمش كيسكو سافي دير جوج A. راه واحد العدد. نعطيكم مثال في الحياة اليومية. مثلا بحال ستيلو. قلت لك مثلا بون خديت مثلا قلت لك مثلا ستيلو زائد ستيلو، غتقول لي جوج ديال، ماشي غتقول جوج وتسكت، غتقول جوج ستيلوات. دونك ستيلو زائد ستيلو كيعطيني جوج ستيلوات. كتاب زائد كتاب كيعطيك جوج كتوبة. إذا أ زائد أ غتعطيني جوج أ. مثلا عندك 3 ديال الدراهم أولا 4 ديال الدراهم، نقصت منها جوج دراهم غتعطيني جوج دراهم. بحال كانوا عندي 4 دراهم وخسرت جوج دراهم يبقاو لي جوج دراهم. دونك جو في ابليكي سا إيسي. هنا عندي لو بلوس لو موان، دونك كنبدا من اليسار لليمين أسبقية. كنحسب هادو. بون 13 A بلس 12 A راه غادي نتخيطيها، غادي نحسبها كي بحال 13 بلس 12. 13 بلس 12 شحال تعطيني؟ غتعطيني 25. هنا شحال تعطيني؟ كتعطيني 25 ولكن جو دوغوار خصني ندير A. دونك كتعطينا 25 A موان 15 A. نفس العملية 25 A ناقص 15 A راه بحال كندير 25 ناقص 15 غتعطيني 10، ولكن خصني نزيد A. إلا ما زدتش A راه خطأ. راه كاينين شي تلاميذ غيجي يبدا يحسب وغينسى هاد A. يقدر انت ما كيهمكش، يقدر يعطيك في شي عملية فيها A، يقدر يعطيك B، يقدر يعطيك X، انت ماشي سوقك كتطبق هاد لي ريغل اللي قلت لك. دونك إيسي تي كتساوي لنا 10 A. بالنسبة للهندسة
هاد التمرين شي شويه راه صعيب الهندسه، التلاميذ قلالين اللي خرجوا. انا كنت حطيت دي فيديو في الجروب و جيسبر التلاميذ يكونوا تفرجوا فيهم باسكو سي تري امبورطون. Bon, on va donc continuer. Donc, je vais commencer la partie de la géométrie. 5. La géométrie. Donc, je vais lire l'énoncé de cet exercice. Soit une droite delta. أنا اش كندير؟ في كيكون مثلا قدامي امتحان ديما كيكون حدايا البغويون توجور il faut avoir le brouillon كتحطو هداك ها هو. Et je suis en train de lire l'exercice كناخد لي نوت ديالي. قال لي سوا دغوات دلتا ها هو انا كنعرف هذا سيت اون دغوات النوم ديالو ولا الرمز ديالو هو دلتا كنحطو. دونك لا كيسيون نيميرو 1 هادشي كلشي في الوثائق جي با انكور درت في ورقه ديال التحرير. La première question, placer les points B, EN, عندي هانتا B, كاين le point B, كاين le point E, كاين le point N, كاين le point T. 1, 2, 3, 4. 4 points. فين غنبلاصيهم؟ لأن هاد النقاط الأربعة فين؟ سور دلتا. ولكن فين غنحطهم؟ راه كيشرط عليا ما نحطش هنا ولا هنا. دونك هنا قالك تيلكو. تيلكو بالعربية هي بحيث. راه عطاني واحد الشرط قالك ان بالنسبه للنقطه ان كتنسمي لا دومي دغوات بي او. دونك هاد التمرين شي شويه راه صعيب. عندي ان كتنسمي لا دومي دغوات بي او. وعندي و ان ميم طون هاد ان كتنسمي النصف مستقيم بي او. وفي نفس الوقت اي نابارتيان با او سيغمون بي، ما كتنتميش للقطعه في نفس الوقت ما كتنتميش هاد النقطه ان لمن القطعه بي. خصنا نفرقو ما بين قطعه نصف مستقيم ومستقيم. دونك ان رابيل عندكم مثلا هذا ان سيغمون ا بي كيكون محدود من الجهتين. Bon, les élèves qui sont présents, bonsoir, bienvenue pour suivre ça. Donc ça c'est un segment. Par exemple, quand on dit un point ici, E. بغيت مثلا نديسيني la droite AB. La droite AB هو هذا خصني نرسمو بلون مغاير. ها هو غنرسمو بلون مغاير. ها هو هذا هو لا دغوات AB. لو سيغمون AB ها هو راه بوحدو. ها هو هنا. من بعد كيقولك ديسيني مثلا لا دومي دغوات بي او. هذا هو الرمز ديال نصف مستقيم. راه من هاد الجهه كيكون محدود ومن هاد الجهه غير محدود. وإلا بغيت نرسمو خصني ملون. طون نشوف هذا خصني يراقل بيان سور. يلا هذا هو اذا بي كيكون محدود في بي هنا كيكون محدود ومن او كيكون غير محدود. نصف مستقيم كيكون محدود من جهه ومن الجهه الاخرى غير محدود. هذا هو نصف مستقيم بي. دونك جوست ان رابيل في التمرين تيقول لك غترسم ليا ولا غدير وي ارسم النقطه او ان هاد النقطه. ولكن عطاني شرط قالك هاد النقطه ان كتنتمي لنصف مستقيم بي او وما كتنتميش للقطعه. وهاد النقطه فين نحطها؟ نحطها على هذا. بون غادي نحط انا مثلا ها بي
ومثلا ها هو ان ما كتنتميش للقطعة ب، بمعنى ان ما كايناش لداخل، ان ما كايناش هنا، ما كايناش لداخل. ان ما كتنتميش للقطعة ب بمعنى ما كايناش لداخل. ان كتنتمي لاسم مستقيم ب، يعني غتكون ان برا. فين هو الاسم مستقيم ب؟ هو هذا، وهذا الاسم مستقيم ب هو هذا. نبدا نرسمو بمسطرة. هذا هو الاسم مستقيم ب. اذا ان ما كتنتميش لهاد القطعة وكتنتمي لهاد المستقيم، دونك ان غتكون هنايا. بالنسبة لتي شنو قالك؟ تي T, bonsoir Amina. Donc T, T appartient à la demi-droite d'origine B et qui ne passe pas par le point N. Donc on voit l'exemple. النقطة T كتنتمي لاسم مستقيم اللي الأصل ديالو B، donc هذا هو الأصل. et qui ne passe pas par le point N، والذي لا يمر من النقطة N. Bien sûr غادي يكون عندي هاد لا droite يكون هو هذا، حقاش هداك الاسم المستقيم اللي غنرسم انا بون راه بغاو هما غير اسم مستقيم، هذا راه مكاينش، هذا راه غير اسم مستقيم. الاسم المستقيم الاصل ديالو هو هذا كيكون محدود مع الجهة. هذا هو الاسم المستقيم. مثلا هذيك النقطة تي كتنتمي له، ولكن ما هاد الاسم المستقيم لا يمر من ان. تي مثلا غتكون هنا، وهاد الاسم المستقيم مثلا غنسميه بي مثلا تي. هذا هو الاسم المستقيم اللي الاصل ديالو بي وكتنتمي له النقطة تي ولا يمر من هاد النقطة ان، بمعنى ان النقطة تي كتنتمي لداك الاسم المستقيم ما كيكونش مطابق مع المستقيم دي. ولكن واحد القضية، هو راه شرط عليا واحد الشرط، قالك بان هاد لي بوين كاملين، هاد النقط كلهم خصها تنتمي لتي، لدلتا. هاد النقطة اللي رسمتها انا راه ما كتنتميش لدلتا، خصها تنتمي لدلتا. بمعنى فين غتكون عندي النقطة تي خصها تكون على هاد المستقيم دلتا، وما خصهاش تنتمي لهاد الاسم المستقيم هذا. دونك فين غتكون في هاد الجهة. تي غتكون هنايا، كتنتمي لهاد الاسم المستقيم. دونك تي هي هادي ماشي هي هادي. حنا كنتبعو المعطيات ديال التمرين، لان تي راه في الاول قالك خصها تنتمي للمستقيم دلتا وتنتمي لواحد الاسم مستقيم الاصل ديالو بي ولا يمر من ان، بمعنى غيكون الاسم المستقيم هو هذا، غيكون في الجهة المقابلة. من بعد لا ديرنيير كيسيون قالك وي سامي ميرسي دو ريان سامي. ميرسي، مرحبا بك سامي. دونك بالنسبة لهاد لا ديرنيير كيسيون قال construire avec le compas. لو كومبا هو البركار. شنو غنرسمو بالانشاء يعني باستعمال البركار؟ لو بوين اي، لو بوين اي شنو هو؟ ميليو دو سيغمون بي او. غنشوفو فين كاين لو سيغمون بي او سور لا فيغور. فين هو لو سيغمون بي او؟ لو سيغمون بي او هو هذا، هذا هو لو سيغمون بي او، هو هذا.
هذا لو سيغمون بي او هذا جو في كونستروير لو ميليو دو سيغمون بي او، يعني الميليو، يعني الميليو هو المنتصف قطع. سي سامبل. غادي نجيبو لو كومبا، نشوف واش مازال عندي لو كومبا هنا ولا تلف. لو كومبا فوالا. بالنسبة للو كومبا اش كناخد؟ خصني ناخد واحد ناخد هاد المسافة هادي خصها تكون كتر من المنتصف. المنتصف حنا راه كنعرفو غيكون مثلا هنا. انا غناخد واحد المسافة كتكون طويلة وجي فيغ كوم سا. غادي ندور هذا كوم سا، وهذيك الفتحة الباكا خصها تكون كتر من المنتصف ديال القطع بي. وكنجي كندير نفس العملية هنا، كندير هذا هنا في هاد ليكستريميتي، وكنعاود ندير نفس العملية في لوطخ. كندير في لوطخ اكستريميتي. وي جو روبرون. كندير في لوطخ اكستريميتي، بيان سور غيكون واحد التقاطع. لانه هنا شنو كيقصد هنا في هذا السؤال هذا؟ راه بحال كيطلب منك مثلا، بحال مثلا كتكون عندي واحد القطعه ا بي وتيقول لك رسم لي وسط القطعه. وسط القطعه باش كنرسموه انا؟ كنرسموه بلو كومبا بالبيكار. وباش كنرسموه كنديرو هاد الطريقه باستعمال لو كومبا كيعطيك هذا. ولكن مازال ما سايش. شنو خصني نجيب؟ خصني نجيب الكوس. والكوس هو اللي كيعطيني الزاويه القائمه، لحقاش نقدر نرسم هذيك لا ميدياتريس كوم سا. لحقاش انا بحال غنرسم لا ميدياتريس، لان لا ميدياتريس خص يمر ليا لو ميليو. كنجيب الاخر ديالي كوم سا بحال غنرسم لا ميدياتريس، لانه ديجا لا ميدياتريس باس باغ لو دونك كنطول هذا باش بحال كنرسم لا ميدياتريس، لان لا ميدياتريس ملي كيمر من منتصف القطعه بي، وكتكون هاد لا ديستونس كتساوي هاد لا ديستونس. دونك هذا هو اي. بيان سور ايسي خصني نرسم لا فيغور و il faut écrire بالنسبه لا كيسيون هنا. هاد لا كيسيون 2 il faut dire voir figure. راه انا رسمت كلشي هنا. راه بالنسبه للاجوبه كيفاش كنجاوبوا على الاسئله كيفاش كنجاوبوا عليهم. هانت نوريكم كيفاش كتجاوبوا على الاسئله. كدير واحد، لحقاش هما ما كيعرفش يجاوب في الهندسه. هانت غدير واحد، كترسم دلتا. في الاول طلب مني ان، ها بي، ها او، ها ان. لحقاش هو طلب مني نرسم، غتكتب هنا فواغ فيغور. هاو السؤال الثاني طلب مني نرسم تي. كنعاود نرسم الشكل ديالي. ها بي، ها او، ها ان، مثلا ها هي تي، لان التي كنا خصها تنتمي اسم مستقيم بي. السؤال 3 كنعاود نرسم هذا. كنرسم ان، كنرسم او، كنرسم بي، كنرسم تي، وديجا كنكون رسمت هذا. كندير رمز التقايس، وهذه هي النقطة اللي كيطلب مني. هو طالب مني اي فوا فيغور. هنا راه طالب مني النقطة ان، وهنا طالب مني النقطة تي، وهنا طالب مني النقطة اي. دونك il faut comme ça répondre pour avoir les bons les notes. لحقاش يعطيك لا نوت على هذا
ولا نوط على هذا ولا نوط على هذا، لقى شحال من واحد ما كيعرفش يجاوب بطريقة يجاوب على الهندسة. الأستاذ راه طالب منك في هذا السؤال تعطيه النقطة ان، وفي هذا السؤال تعطيه النقطة تي، وفي هذا السؤال تعطيه النقطة اي. سي كوم صا باش كيعطيك لي نوط. دونك صافي انا اللايف راه غنحبسو وغيبقى مسجل، ولكن راه دي كيسيون غادي نجيو للجروب.